السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير، ونتمنى ان فيديو اليوم يلقاكم في صحة جيدة وفي احسن الاحوال يا رب. اش غنقول لكم البنات؟ اول حاجة غنعتذر منكم لانني انا ما عودتكمش على بحال هذا النوع ديال الفيديوهات في قناتي. انا عودتكم على فيديوهات اللي تيكونوا زوينين، فلوغات، بزاف الحاجات اللي هما زوينين في قناتي، وصفات، بزاف الحاجات اللي كيعجبوني كنتقاسمهم معكم، مكياج، بزاف الحاجات كنتقاسمهم معكم زوينين، ومعروفة ب l'énergie positive. كنبغي نعطي طاقة ايجابية للمتتبعات ديالي. انا ماشي من الناس اللي عندهم طاقة سلبية وما كتعجبنيش الطاقة السلبيه. فلهذا البنات انا كنعتذر منكم، ولكن في نفس الوقت كنوعدكم انه غيكون اول فيديو هكا واخر فيديو هكا، لانني انا ما عنديش الوقت اللي نضيعه مع دوك الناس اللي كيبغيو يطلعوا الصفحات ديالهم ولا القنوات ديالهم، لانهم سامعين ان القنوات الكبارين باش طلعوا، وحاليا مازال كيطلعوا بالمعايطه، بالمدابزه. هذاك هو ال buzz كما كنقولوا حنايا المغاربه، تنقولوا كيطلعوا بال buzz. هي خصني انا ندير فيديو نجاوبها، هي غدا تصبح تجاوبني، وهي غادي. انا ما عنديش الوقت اللي غنبقى نجاوبك فيه. انا غنجاوب دابا وما غنعاودش نجاوب، ونطحوا راسكم مع الحيط. هادشي اللي غنقول لكم البنات. كنتاسف منكم بزاف متتبعاتي لانني كيخرجوا لي بعض المرات شي الفاظ، ولكن شنو كنقولوا، يعني خاصني نجاوب. ما يمكنش انا نبقى ساكته. الوحدة اللي مسكينه كتخونها حتى العباره، ما كتخرجش ليها التعبير، ما عندهاش لغة الحوار في فمها، وانا نبقى تابعه هي حيت باغا تطلع قناتها بهذا الشيء هذا، لان سامع الناس كما قلت لكم عندهم قنوات كبارين كيطلعوا هكا، ولكن انا لا. فلهذا كنعتذر منكم وغادي نبدا معكم هذا الفيديو. هذا الفيديو البنات غادي نقسموا لجوج ديال الاجزاء. الجزء الاول شنو غنهضر فيه، والجزء الثاني شنو غنقول فيه. الجواب الثاني غادي يكون رد على هذا النوع اللي نايضين هو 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 هو. والجواب الاول غادي نشرح المتتبعات الغزالات اللي كيعرفوني وكيتلاقاو بيا وكيجيو من عندي من مدن بعادين وكيمشيو معايا للحمام وكيتلاقاو بيا وكنمشيو نتساراو، وعندي هنا بنات فطورين واللي عزازين عليا وعزازين على قلبي. وملي كنمشي اختي للحفلات كنبقى نطير كما قلتي، كنبقى نطير لان الفرحة كتغلب عليا. وتا la tarte جات معايا، حتى la tarte ونط وطرت جات معايا، كنوض نطير ونفرح، نعنقهم ونشطح معاهم، حيت انايا كان هذيك ما هي الا حفلة ديال حفل نسائي، الا واش نمشي نديفيرتا فيه ونمشي نضحك فيه ونمشي نشطح فيه ونمشي نردح فيه. انا ما على باليش اختي، انا ما على باليش. انا ماشي كنمشي غير باش نصور، كنت كنمشي شحال هادي باش نصور ونتقاسم معاكم، لقيت مشاكل، انا خصك تصوري هادي، هادي ما تشديش لا وجهها، هادي ما تشديش لا راسها، هادي ما تشديش لا رجليها. alors ما بقيتش كنصور، لا بغيت نصور كنصور مع الناس اللي باغيين يبانوا معايا في قناتي. alors البنات كما نتوما عارفين انايا هادي عام ونص باش خدامه مع واحد الشركة اللي سميتها Partner Co. هاد الشركة البنات هي شركة عالمية عالميه، يعني كتواجد في اوروبا وبما فيها حتى امريكا. زائدة البنات شركة اللي خدات المراتب ديالها، المرتبات الاولى في التسويق الالكتروني، لانها شركة كما كنقولوا واقفة على الصح، عارف لا من ناحية les brands ديالها ولا من ناحية الاعمدة ديالها اللي موقفينها ناس واقفين على الصح. فلهذا البنات كما انتم عارفين هذه الشركة multi-brand. multi-brand هي يعني متعددة الماركات، متعدد عندها الكريمات لوسيم، عندها زيوت اساسيه، عندها مكملات غذائيه، عندها les collagènes، عندها بزاف الحاجات. pero هي كما كتعرفوا البنات تشهرت بالمكملات الغذائية اللي ما لقيت منهم اختي انا على الخير والاحسان، ونقص بهم اكثر من 20 كيلو. الفضل كامل كيرجع لهم في هذا الوزن اللي نقصوا وهذا الحناك اللي تفشوا وهذاك الشيء. واخا يا اختي تيقول لك ولا تلابزوا بالالقاب، والناس كيبقاو يعطوني بعض، كيبقاو يقولوا شي القاب. انا بعدا اللي كيلقبني بشي حاجة كيخفف عليا، حيت انايا ماشي مخبيه ولا مكان، انا راه تنخرج، انا راه تنضل ندور، انا راه كنضل ندور، الناس راه كتشوفني. وكيعجبني اختي الماكياج، انا كنحماق على شي حاجة سميتها الماكياج، كيعجبني نكون متوله ونكون مقاده، ما نكونش دايرة الصفر مع الاحمر مع الموف مع الخضر وداك الشيء. كيعجبني انا التاويل والنقا، حيت انا اصلا قناتي نهار فتحتها راه وريت الناس فيها الماكياج، وريتهم Huda Beauty باقا العقل ما خليت ما وريتهم، شوفوا هاد العكر، شوفوا هاد l'autre. انا اختي هكا شتي دابا راني كنهضر معاك ماكي، انت دايرة بينو حجباني، دايرة لهم microblading من زمان، دايرة عكيره، دايرة fond de teint. انا اختي كيعجبني نتهلا في راسي، نكون هكا. واصلا الا دخلتي القناة تلقاي كلها وصفات والشرويط والحوايج اختي كيعجبوني وكنشريهم من السوق. السوق، مرة من السوق، مرة اختي نشري من زارا، ما انا وراسي وانا والسكونطو. اختي انا كنمشي نشري من السوق des pulls، لان السوق اختي كيعجبني وفيه داك الشيء زوين. فلهذا البنات قلت لكم كما هي الشركة ديالنا متعددة الماركات ومعروفة بهذه المكملات الغذائية اللي لقينا منهم غير الفضل ارجع علينا. غير هما الشركة ديالنا البنات مدايره لينا واحد اخصائية التغذية اللي كتعطينا واحد ال programme اللي حنا كنتبعوا عليه ديال الاكل الصحي. هذا ال programme ديال الاكل الصحي كنتبعوه مع نظام بنظام مع المكملات الغذائية ومع شوية الرياضه، كنحصلوا على نتائج زوينه. ما كنطيحوش الوزن ديك الطيحه هكا، كنطيحوا بشوية بشوية بالطريقة اللي هي زوينة باش ما كنعاودوش نرجعوا بحال انا والشركه. وبغيت نقول لكم البنات، راه ما كايناش غير الشركة ديالنا اللي كتبيع المكملات، راه ما كايناش غير شركتنا. عرفتوا شحال كاينه من شركة كتبيع المكملات؟ راه مؤخرا كاينه DXN، كاينه Herbalife، كاينه Forever. انا Forever شربته في المغرب. يعني راه كاينين بزاف ديال الشركات. ولكن البنات انا كنبغيكم تكونوا شوية فايقين، حيت انايا راه كيعجبني نهضر مع واحد الفئة اللي تفهم. اي شركة ما يمكنش تبيع المنتوج ديالها الا ما كانش معترف به من طرف وزارة الصحة وما صرحتش ليه هذيك البلاد دخل ليه. بحال دابا نعطيكم مثال، حنا كاينين في الطاليان، يعني ايطاليا الا ما صرحت للشركة ديالنا تبيع المكملات ديالها ما غتبيعهاش. حنا الشركة ديالنا مصرح بها بانهم يتباعوا. Anzi حنا المكملات ديالنا كاينين في ال Ministero della Salute، في وزارة الصحه. ونعطيك الدليل، الا بغيتي تمشي تشوفيهم سيري شوفي الصفحة 183، غادي تلقاي المكملات ديالنا كاملين معترف بهم من طرف وزارة الصحة باش يتباعوا في ايطاليا، كما يتباعوا في فرنسا، في هولندا، في امريكا، في بلجيكا، في اسبانيا، كيتباعوا في جميع الدول هادو، اوروبا كاملة وكندا كامله. فلهذا البنات، زائد حلال و senza gluten. يعني الانسان ما يجيش ويهضر من فراغ، ما يجيش ويهضر من فراغ. واش انت كتشوفي واحد المكملات اللي كاينين في وزارة الصحه، واش انت كتعرفي احسن من وزارة الصحه؟ وانت عارفه ان ايطاليا واحد البلد اللي متشدد في هذه الامور هذه بحال المكملات وكل شيء. والمكملات البنات وليتو تمشيو سيري على ستاندا غتلقاي بلاصة عامرة بالمكملات. المكملات كاينين dappertutto، ولكن ما كيدخلوش ويتباعوا عشوائيا، راه كيتباعوا قانونيين. كما حتى حنا كنخدموا قانونيا مع الشركه. انا الحمد لله عندي la partita IVA ديالي، خدامه قانونيه، كنتخلص قانونية وكنخلص لوازمي قانونيه. فالانسان انا ما تيعجبنيش يجي ويكون يجي ويهضر فضفاض، يجي ويهضر من فراغ، يجيب عفو ويقول لا. انت اصلا حنا اي مكمل عندنا عليه ال PDF ديالو، كتقراي عليه، عندنا بجميع اللغات حتى كترتاحي وكتاخديه، كنتبع معاك صافي اختي، كتبقاي غادية بشوية بشوية حتى كدي تضعافي. وانا كدايره حتى coach للبنات باش كيلعبوا الرياضة من المنزل ديالهم، والحمد لله انايا كلياناتي كاملين لقاو نتائج اللي هي زوينه، وحتى واحد ما ضراتو حتى شي حاجه، وكل شيء ضعاف وكل شيء عجبو الحال، واللي حبس حبس، واللي خرج خرج الله يهنيه، واللي باقي راه باقي معايا لحد الساعة من نهار بديت باقين معايا، وكنحترمهم لانهم كليانات وفيات باقيين يزيدوا يطيحوا. فلهذا البنات هذه هي خدمتي وانا باقا فيها وما عمري غادي نحبس منها. انا غندير هذا الفيديو غير باش غنجاوب دابا الجزء الثاني، واحد الفئة اللي انا نهار دخلت لهذه الخدمة هما كانوا فيها. غير هي هاد الخدمة البنات راه ما تتعطيش لكل شيء. يعني انت الا ما كنتيش قاده ديري هاد التجارة الالكترونية وتخدمي وتجاوبي الناس وتقراي وتجربي على راسك، راه ما يمكنش تزيدي avanti. انا نهار دخلت لقيت راسي في واحد البلاصة اللي انا عجباني، لانني انا ارتحيت فيهم البنات، ضعافيت بهم. انا راه ما مخبياش، انا راه تنخرج الناس كتشوفني، انا راه كنتقاسم معكم حوايج، شريت هذه M، شريت هذه L، شريت هذه، شريت هذه. Alors البنات واحد النهار انا ملي دخلت صافي كيبان ليا شي كل مرة كيخرج واحد، مرة كندخلو جوج، مرة كيخرجوا، كل مرة كشي داخل شي خارج. ولكن راه هذه هي الخدمه، حيت انا دابا لا دخلتيني ندير في المريه انا راه ما نفهم والو في التفرمليت، لانني انا داك ال domaine بعيد عليا، انا كنفهم في حاجة اخرى. كل واحد عنده ال domaine ديالو فاش كيفهم فيه. فلهذا حنا خدمتنا دايرة فحال واحد ال train، هذاك ال train غادي ولكن في كل محطة كيهبط شي، كيهبط شي، كيطلع، وهي غادي وما عمرها غادي تحبس، واحد القافلة اللي تسير. Alors. البنات صافي حبسوا، حنا بقينا غاديين في العمل ديالنا وكنحضروا les events ديال الشركه، والشركة ديالنا كتجتهد وكتفتح الابواب ديالها. وكما قلت لكم البنات، هي دابا غادي تفتح ان شاء الله في المغرب، لانها فتحت في ابو ظبي، فتحت في الامارات، دابا غادي تفتح في المغرب. باقا كدير الاجراءات ديالها كما دارتهم النهار الاول مع الطاليان. خاص المغرب يعطيها باش ان هذا الشيء مرخص وكل شيء، ولكن قرب، لان داك الشيء ان شاء الله في الاخر ديال شهر 5 غيكون الافتتاح وغنمشيو للمغرب. فلهذا البنات، كاين واحد الناس اللي كانوا خدامين معانا، انا ما كنهضرش على كليانات، ومن هنا غنفتح واحد القوس، كنشكر واحد كلياناتي اللي هما كانوا متتبعات قدامين وهزوهم وخشاوهم عندهم في واحد ال groupe. هاد الناس هادو اللي هضروا خايب على المكملات، وملي خشاوهم في داك ال groupe، صراحة انا باقا عزيزه عليهم، لانني انا تعاملت معاهم. غير هما حبسوا، قالوا لهم اجي، وبغاو يحرشوهم ضدي. هما شنو داروا؟ هاد البنات مساكن معاهم في ال groupe، ولكن انا ما دازونيش. اي حاجة كيقولوا لك، يقول لي اختي سناء راه كيحفروا لك باش يديروا لك، راه شنو غيقولوا، راه غيكذبوك في هذه، راه غيديروا، راه كيقلبوا على راه كيديروا audio جديد وكيقولوا راه ديالك قديم، راه كيديروا بزاف د الحاجات اختي سناء، وانا راه ما قديتش وراه ما نقدرش نخرج، راه غيوليو ضدي، راه غيوليو يديروا لي. قلت لها شوفي حبيبه، انت بقاي معاهم اختي. انا déjà ملي كتعيط ليا وكتقولي لي ها شنو كيحفروا لك، ها شنو باغيين يديروا ليك، à part في القران كاينه ولا تلابزوا بالالقاب، وكيعايروني في ال groupe، دايرة الوجه المتحول، ها دايرة مصايباني فيها، دايرة طيكساس، ها كتكذب على الناس، نافخه حناكه. انا راه تنخرج بوجهي احمر، انا راه ما مخبياش وجهي، انا راه فيا الطبايع في حناكي، ها هما. دابا دايرة الماكياج، دايرة الماكياج معكره معكره، دايرة لوطخ، دايرة حجباني، دايرة لهم microblading، دايرة ميكرو. انا راه ما تنتخباش، انا راه تنضل ندور، راه كنضل نخرج انايا، حيت انا ما عنديش مع الجلسة في الدار وما عندي ما يدار. انا نشقى نطيب نجمع ندير كلشي، ولكن نوض ونخرج نشرب قهوة برا ونشوف متتبعاتي ونتلاقى مع الناس اللي باغيين يتلاقاو بيا وكنجي. انا راه ماشي مخبيه، انا حيدت 20 كيلو، الناس راه كتشوفها فيا، انا راه ما مخبياش. ولكن هما كيبقاو يعايروا. انا اللي عايرني خفف عليا، هي في القران ولا تلابزوا بالالقاب، ولكن اللي بغى يهضر بشي لقب ولا يعايرني انا ما عنديش مشكل، حيت ماشي انا هي هذيك الانسانه. عايري حتى الغدا الصباح، ما كاينش اللي غيتسوق لك. Però انا كنشكرهم لانهم veramente كيسمعوا ليا بزاف الحاجات خايبين، كيسمعوا ناس كيحفروا ليا، ومنهم بنات طورينو، وتيقول لي سناء اختي راه شنو غيديروا لك وها شنو كيقولوا ها شنو كيقولوا، حنا راه ما بغيناش نخرجوا، ولكن انت عزيزه علينا ورحنا ما كنهضروا، حنا كلياناتك، حنا جربنا هذا الشيء وعجبنا. ولكن c'est مهم مساكن حبسوا لانهم وصلوا للوزن ديالهم، شدوهم قالوا لهم انتم كنتو كليانات، اجيو انتم، تلقاو راسهم مساكن في ذاك ال groupe، فاقوا لقاو راسهم في ذاك ال groupe معاهم. كنشكرهم في هذا المنبر، siccome هما كثارين ما غيعرفوش شكون هي فيهم. المهم هاد الناس ملي خرجوا بداو كيجمعوا في الناس، كيجمعوا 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 كيجمعوا، منهم واحد جوج هنا في طورينو. بعدا وحده ما غاديش نجاوبها لانني انا proprio ما كنطيحش ال niveau ديالها mai، وما عمرها كانت mia amica ولا كنعرفها، بيني وبينها السلام، ولا تلاقيتها في شي حفلة كنقول لها ديك السلام من بعيد، لان proprio هذاك ال tipo انا ما عنديش معاه. ما هي خدات مكملات، ما هي دخلت تخدم معنا، ولكن هي كيعجبها حتى هي تطلع في ال buzz وتهضر وتكون طا طا. هذيك انا ما نجاوبهاش نهائيا. انا غادي نجاوب وحده اخرى اللي مسكينه كتسامع بان القنوات يعني الكبارين باش تشهروا بال buzz، تشهروا بالمعاطيه. Allora هي قالت اشنو غادي ندير مع هي دخلت تخدم معنا وما قدتش على هذه الخدمة هذه، بحكم كانت كتعيط ليا مسكينه ملي دخلتها، كانت تعيط لي كتقول لي سناء قولي لي شنو نقول. تنقول لها راني مدخلك معنا في ال groupe، راكي كتسمعي البنات كيفاش كيهضروا. لا لا، ولكن قولي لي انت شنو نقول، حيت هي مسكينه ما عندهاش طريقه الحوار، التواصل مع الناس، ما عندهاش طريقه التواصل مع الناس، كيفاش تواصل ما كتعرفش. هي déjà مسكينه ما كتعرفش تهضر، ما عندهاش كيفاش تلصق الكلمات، كيخونوها العبارات بعض المرات، الله اعلم. قالت كتقول لي قولي شنو نقول كلشي. انا ما نكذبش عليكم البنات، كنت كنطلب من الله ان واحد النهار تقول لي اختي غنحبس، وحبسات، بقينا زوينين. انايا واحد قالت لي بغيت، هي كانت كترضع، قلت لها عندك حق في الفينالي، خدات الفينالي دارت فيديو في اليوتيوب، الناس ما تيقوهاش لدرجة هي نهار دارت الفيديو في اليوتيوب انا اللي شراو من عندي الناس، لان الناس شافوا النتيجة فيا. صافي، لان هي دايرة عمليات وهي كانت غليظة ودايره عملية ومازال ما ضعافتش، يعني هي باقا في واحد الوزن اللي هو كثير. كيفاش الناس غيتيقوك انك تبيعي مكملات وانت قدك قداش؟ ما يمكنش، وانت دايرة عمليه، يعني الناس ما تاقوش بك، انت تستريسيتي، خانوك العبارات باش تواصلي مع الناس، صافي خرجتي. انا طلبتني قالت لي هادو اللي عندي. شوفي كديري. انايا كانت الختانه ديال ولدها باقا عاقلة، قالت لي راني تزيرت، وكاينه السيدة شاهده اللي عطيتها قدامها الفلوس، قالت لي بغيتك، قلت لها انا نقدر نبيع لك les Gucci و Rejuvenex، الاخرين خليهم عندك، فينا اللي شرباتو وفينا اللي باقي عندها Pure Nourish، حيت هو اللي كتوري لكم في الفيديو. بعتهم ليها، ونهار الختانه ديال ولدها عطيتها فلوسهم، صافي. قالت لي بيعهم لي، بعتهم لها، انا درت فيها اجر، صافي بقينا زوينين. هي تا هي استهدفوها. انا اللي ما يضحكش عليا فيها الناس البنادم هو انني انا ما يستهدفنيش واحد الانسان. استهدفوها هي واستهدفوها هاد خيتي هذه، وكبروا بهم تيك توك، كبروا بهم انستغرام، كبروا بهم كل شيء. ووحده ناضت كتبيع عبايات، الاخرى باعت جلالب بهم، لان خدات منهم followers وكل شيء. يعني استهدفوهم ولقاوهم انهم واحد المادة دسمة، وخداو منهم les followers وكل شيء. وناضت وحده كتبيع العبايات، الاخرى كتبيع جلالب في دارها، هذيك كاع اللي كبرت الحيعه دارت الجلالب وكل شيء. قالت لك حقا عندها خلصه ديال مهندس، وكتبيع حتى الجلالب وصافي، واستهدفوهم. وهي قالت لك بقات ساكته وعاد بغات تهضر. دابا هي عند بالها انايا غنجاوبها في هذا الفيديو، هي عاد تجاوبني في فيديو نعاود نجاوبها. انا كنوعدكم متتبعاتي اننا ما نعاودش نجاوبها، راه ما نعاودش نطيح لهذا ال niveau هذا ونبقى نتعاطى ونتعاطى ونتعاطى. non، هذا هو جوابي لك. صافي البنات، ملي خرجت دابا هي عاد هضرت وكتعاير. انا ما تفرجتش في فيديو، قال لي البنات عايراتك بالماكياج وعايراتك في الحفلات بالحفلات. انا الحفلات اختي كنمشي لهم حيت كيديرهم صحاباتي اللي عزازين عليا وكيكبروا بيا وكيعرضوا عليا. لهذا فما تشوف ملي كتشوفيني قلتي كنطير في الحفله، انا كنطير في الحفلة حيت غالبه عليا اختي الفرحه، ما عندي ما ندير. كنشوف الناس اللي متبعاني، كنشوف الناس اللي عزازين عليا، نسلم على هذه نشطح معاها، وتا كنت كنطير جات معايا، حيت الا دايرة ماكياج جا معايا. ديريها اختي هاتي وشوفي واش غيجي معاك. المهم جربي جربي وشوفي واش غيجي معاك. اما انا لا درت اختي كيعجبني، انا كيعجبني، فهمتي؟ والفرحه كتغلب عليا، ما تلقينيش كاع جالسة veramente، تلقيني كنطير، نطير من هنا نطير من هنا نطير من هنا. ما عرفتش اختي، انا حتى في هذه الحفلة اللي جاية ان شاء الله غتلقاوني البنات كنطير، حيت كيعجبني الفرحه، الفرحة كتغلب عليا. ايوا هادشي ما كاين البنات. المهم ناضوا داروا واحد الضجة وقال لك هادشي ضرنا. كيفاش ضركم؟ شنو هو اللي ضركم؟ راه ما هما الا مكملات، وانا الشركة راه ماشي ديال با. سيروا دعيوها لا ضركم، ولكن ديو الدليل. ها اللي ضرنا، مشينا عند الطبيب ودرنا تحاليل، ها اللي ضرنا، ماشي نتوما عجيبة فم وقول. انا بعدا ملي كنسمع وحده كتقول لي دار ليا، والاخرى كتقول لها دار ليا حتى انا، والاخرى كتقول لها دار ليا، كيفاش نتوما باقيين حيين؟ حيت داكشي اللي كتقولوا دار لكم راه ديال صافي، بقات لكم عا يومين وتموتوا ولا نهار وتموتوا. كيفاش نتوما باقيين حيين؟ انا ما فهمتش. دار ليا تخثر الدم، عرفتي تخثر لك الدم صافي. دار لي هادي، كيفاش انت دار لك هادشي كامل؟ لا دار لك هادشي كامل راه خصك تكوني ناعسه في السبيطار. انا ما فهمتش، باقيين صحاحات باقيين عاودات يدردكوا وقال لك دار ليهم. وقولوا ما قديتوش على الخدمه، وقولوا دخلتوا لهذا الميدان وما قديتوش عليه، راه حاجة عادية ان ماشي كنا نقدروا نديروا واحد نفس الخدمه. انت كتفهمي في الطياب، هذه تتفهم في الماكياج، هذه كتفهم في القفاطن، هذه كتفهم في ال network marketing. وانا كنتاسف لان بغيت واحد الجواب وما لقيتش ليه جواب، بغيت جواب لواحد السؤال وما لقيتوش. علاش ضروا غير المغربيات؟ نموت ونعرفها. واش ما عندناش نفس الجسد؟ ما عندناش نفس الجسم؟ والطاليانيات كيحماقوا على المكملات، التالي لهم حاجة عيطوا ليا. وبغيت نقول لكم البنات، انا دابا حاليا معظم كلياناتي طاليان، بقيتش كنخدم بزاف مع المغربيات، كنخدم مع الطاليان، وعندي groupe كبير ديال الطاليان وخاشيه مع الطاليان، وانا مع الطاليان، لان الطاليان عندهم ثقافة ديال المكملات، كبروا في هذا الشيء ديال المكملات، عارفين شنو هي Ministero della Salute، وزارة الصحه، عارفين راسهم. ملي كتصيفط لها PDF ديال الفينالي وكتقرا عليه، كتعرفوا انه vitamine C وفيه نسبه عالية ديال الكولاجين، وكيخدم لك على la rétention d'eau اللي هي la rétenzione idrica، احتباس الماء، يعني ما كتلقايش معاه مشكل. المغربيات، ولكن انايا الحمد لله المغربيات اللي باقيين معايا دابا حاليا برافو عليهم، كلياناتي الوفيات، un bacio ليهم حتى من هذا المنبر، اللي كانوا بداو معايا من نهار بديت باقين معايا لحد الساعه. فلهذا البنات راه ماشي حيت ضرهم المكملات، غير باش نصحح لكم، حيت هذوك معظمهم دابا اللي كيهضروا دخلوا يخدموا معانا وما قدوش وخرجوا. غير هي كاين اللي خرج وما قال حتى حاجه، ولكن كاين اللي خرج وبغى يقطع لك رزقك. باش غيقطع رزقك، غيمشي يشوف لك ديك الفئة اللي مسكينه يقدر يدير لها غسيل الدماغ وياكل ليها دماغها ويقول لها لا وراه كيديروا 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 كيديروا، واخا هما راه بعض المرات راه كيعترفوا بان هذه المكملات داروا فيهم زوين، ضعفوهم ولقاو فيهم راحتهم وكل شيء. غادي يقول لكم من بعد داروا لي وداروا لي. اختي حنا مازال ما داروا لنا والو الحمد لله، وباقيين كنشربوا فيهم، وها هما سالاو ليا وغن ordonner هم وغنتقاسمها معكم البنات في الانستغرام. والبنات اللي ما تيعرفونيش تبعوني في الانستغرام، تبقاو تشوفوا ستورياتي كل نهار. فلهذا البنات وتنقول لكم حتى من هذا المنبر انا معاكم، الا ضراتك شي حاجة دعي الشركة. راه كنتي في اسبانيا دعيها، كنتي في طاليان دعيها، كنتي في فرنسا دعي الشركة دعيها. علاش انت خايفة وراجعه اللور؟ انا شي حاجة ضراتني والله تندعيها، دعي الشركة قول لهم راه ضرتني هذه، ولكن جيبي الدليل شنو ضرك. ماشي عجيبة فم وقول، ماشي عجيبة فم وقول. واستهدفتوا الناس اللي شوية مبلبلين هنا في طورينو وقلتوا لهم ونوضوا عايروا ديك سناء وقولوا ها شنو فيها وها شنو فيها وها شنو فيها وشنو فيها. وسحب راسكم داكشي اللي كيتقال بالكلام انا غيضرني، انا راه ما غاديش يضرني نهائيا، فهمتي؟ انا راه كنتاسف لكم نتوما، والله الا كنتاسف لكم نتوما، حيت حنا المغربيات اللي فينا هادشي هذا. ولكن ما كنعممش، لان ما شاء الله وعندي صحاباتي عندهم دومينات ديالهم، كون وحده ما شاء الله عليها عندها ال domaine ديالها، وكاينه اللي عندها نفس ال domaine، هما بجوج صحاباتي كنتلاقى معاهم، واكله معاهم، واكله وشاربه معاهم، صحاباتي عندهم نفس ال domaine، وما كاين عندهمش هاد العداوة اللي درتو نتوما. والله ما عندهم هاد العداوة، عندهم منافسه، عندهم اجتهاد، كيجتهدوا مع بعضياتهم، كاينه منافسه، انت جيبي وانا نجيب، تخدمي من هنا وانا كنخدم من هنا، ولكن القلب زوين، ماشي القلب فيه السم ولا بقلب باغا تطلعي به قناتك على ظهري. سيري قلبي على شي محتوى زوين هضري عليه. راه كنتاسف لك وحق الله، لانك ديما كتقلبي على العناوين وكتقلبي على ما عرفت شنو ديري باش تطلعي واحد الفيديو وما بغات تطلع لكش نهائيا هذيك القناة. كنتاسف لك، كنتمنى حتى انا هذا المشكل اللي دابا نايض بيني وبينك انه يطلع لك مربانه القناة، حيت انا ما عرفتش بعدا تيك توك شوية طلع وانستغرام طلع، grazie a voi. والله الا ما طلع ليا كنظن حتى هذا غيطلع ليا واقيلا اليوتيوب، وغادي نرجع واقيلا اليوتيوب وغنجيب محتوى زوين، حيت انا ما عنديش مع المحتوى الخايب، حيت انايا ما عندي ما ندير بهذيك المعاطيه وداك الشيء، حيت انا اختي ما كبرتش في المعاطيه، انا ما كبرتش في هذا الشيء هذا، انا ما رباونيش والدي على هذا الشيء هذا. انا طالعه هنا الرد نقول لك لا تعايريني بالماكياج، انا الماكياج كيعجبني اختي، انا راه في قناتي تقاسمت مع الناس الماكياج، ولا تعايريني في الحفلات كنطير لا طرد جات معايا، نوضي تطيري تقدريش تتمشاي. فلهذا ما يبقاش انسان عجيب فم وقول. الشركة ديالنا معترف بها من طرف وزارة الصحه، شركة اللي هي عالمية. عرفتي نتوما دابا كيفاش كتبانوا قدام الشركة بحال شي نملة قدام جبل والله. وش غنقول لكم، والشركة غادية avanti، غير هي انا وليت كنعرف مع من نخدم، وكنفتخر بالمغربيات في جميع المجالات، المغربيات اللي braves اللي كيخدموا على راسهم، كيعرفوا كيفاش يخدموا على راسهم، ماشي كيخدموا تخربيق باش يطلعوا ولا يبانوا ولا الله اعلم. وهذا الشيء اللي كاين البنات، وانا كنتاسف الى شفتوني هضرت بهذه الطريقة هذه، حيت انا مولفه اجيب فم ونضحك ونتقاسم الطاقة الايجابية اللي بغاو يسرقوا لي ولا يقولوا تما صباح الطاقة الايجابية، l'énergie positive عندي انا اختي. كنوجه message لهاد جوج خياتي هادو، وحده ما هي شرات ما هي خدمت معانا، ولكن هذيك مسكينه ديما خصها شي عام دوزو مع شي وحده، هاد العام وقيلا غيكون عامي لانها هي هكا الله يستر. والاخرى اللي كتسنى مني صحاب راسها غنبقى نتعاطى انا وياها باش تطلع قناتي، غنقول لك للاسف الشديد انك طحتي في الارث la persona sbagliata، الانسان الغلط هو انا، لانني انا من مور هذا الفيديو والله ما نجاوبك نهائيا، طلع لك القناة ولا ما طلعش a me non m'interessa، سير الله يسهل عليك الله يعاونك وعايري، حيت انت ملي كتعايري انا كتخفي عليا، وانا ما كذبت على حد، ما كنصب على حد، لانني انا باغا تنخرج بوجه احمر، وما واكله فلوس حد، ما سارقه لحد، انا كنخرج بوجه احمر. انا خدمتي خداماها مع الناس الزوينين وغاديه معاهم avanti، وما عمري غادي نحبس منها، لانها خدمة زوينة اللي ساعدت بها راسي وساعدت بها العديد من النساء. واي واحد بغى شي تفسير في اي حاجة. يدخل عندي الانستغرام ديالي، نصيفط ليه لا بغى certificazione ديال هاد الشركه، لا بغى انها معترف بها من طرف وزارة الصحه، هاد les certificats اللي كنت حاطه لكم اللي بغيتوها البنات. ولكن شوفوا، كبروا لي شوية دماغكم، نميو الافكار ديالكم، ما تبقاوش تخليو الناس الجهلاء يديروا عليكم. راه حنا في اوروبا، راه اي مكمل الا ما كانش عنده ترخيص ويكون مصرح به راه ما يتبعش البنات. ما يبقاوش يخلعوكم البنات، راه مكملات اللي هما غزالين، راه تلقاو عليهم نتائج اللي هي زوينة وزوينه بزاف. تابعوني في الانستغرام، راه كنتقاسم معكم حتى القبل والبعد ديال العديد من النساء، ماشي غير ديالي انايا. وبغيت نقول لكم اي حاجة لقيتوها in giro عليا ولا دابا غيالفوا اوديوات وغيجيبوا ناس ضدي. حق البارح جابوا واحد ال cliente ديالتي كانت خدات المكملات، لقات عليهم نتائج زوينة وكل شيء، صورت لهم عينيها. دابا المكملات تشربي من هنا يخرجوا لك في عينيك. هي البنات كان عندها ولدها مر بواحد الوعكه صحية وكانت نعست معاه في السبيطار مده اللي هي طويله، ولا كذبت انا نمشي لها حتى لدارها حيت كنعرفها. وكانت نعست مع ولدها في السبيطار، وانتم عارفين ان الام تتكون ناعسه مع السبيطار ما كتكونيش ناعسه مزيانه، النفسية كتكون ما كتكونيش مرتاحه، ما كتنعسيش مزيان، preoccupazione، خايفة على ولدك، بزاف الحاجات. كانت انا بقات فيا لانها كانت مرات من وعكه اللي هي خايبه. صورت عينيها، حتى انا كانت صورت لي عينيها لانني كنت سولت فيها، قلت لها كيبقى ولدك؟ راه بغيت نجي نبارك ليك ونجي نشوف وكلشي. قالت لي راه ها انت شوفي عينيا كي دايرين، راني حالتي وراه ما مرتاحيتش. ولكن الحمد لله ان ولدها بعدا نجحت ليه العملية وداز كلشي مزيان. هادوك عينيها كما صورتهم ليا انايا البارح صيفطتهم ليهم، قالت لهم المكملات، شربوا المكملات، صيفطهم من المعدة يخرجوا لك في عينيك. وهي البنات هذوك الزروقيه اللي عندها هنا وهي طبيعيه، وكنحلف لكم بالله الا مشيتوا عندها دابا ياك ما كتاخذ لا حقه. وهذاك ال période اللي هي صورت فيه عينيها والله حتى ال pack ديالها ما وصلهاش، لان الشركة كانت كتصيفطوا ليها وهي قالت لهم في هذاك ال période كانت كتاخذه. اقسم بالله البنات حتى رجع ولا طلب الامر نوريكم بالدليل ان هي في ذاك الوقيته ما كانتش كتاخذ المكملات، لان الشركة كانت كتجيبوا لها وما كانتش كتلقاها في الدار. هي كانت في السبيطار مع ولدها واضطروا يردوهم. اللي ردوه عيطت لها وقلت لها شوفي راه ال pack ديالك ارجع، راه ما لقاوكش في الدار. قالت لي صافي ماشي مشكل. يعني ما هي كانت كتاخذهم ما ال pack وصلها وصورت لهم عينيها، وهي عينيها صورتهم وهي طبيعية هكاك، وكان زاد عليها العياء ديال ولدها مع ولدها في السبيطار. فلهذا البنات ما تبقاوش تيقوا اي حاجة شفتوها في ال social media. حاجة اللي غتيقوها غتشوفوا انا لا بان لكم واحد الفيديو ديالي بسروال جين بيض، مع انا كنشري حوايج البنات غير من السوق، نتوما عارفيني كيعجبني هذاك السوق كنمشي ليه فيه بياسات زوينات وحارات كنتقاسمهم معاكم. دخلوا عندي الانستغرام راه غنحط ستوريات ونقدر غدا في الصباح نمشي ليه. المهم البنات هذاك السروال كتشريتو وجاني صغير، وملي ضعافيت بغيت نلبسو لقيتو جاني كبير، ووريتو لهم بال ticket. هذاك الفيديو ديالي شدوه ودوروه وكيقولوا شوفوا هي كتكذب على الناس. ويي راه سروالي هذاك لبستو جاني كبير بال ticket، باقي بال ticket. واحد الساعة كتبي لي من مور هذا الفيديو قولي لي سناء اختي واش عندك حوايج بال ticket، غنمشي نجبدهم لك من الباليزه وندير معاك فيديو كيا بعضا. ديما تلقاي عندي حوايج بال ticket حيت كنشري اختي من السوق، كنشري من السكونطون، نشري من زارا، بحال هاد la veste كنت شاريه هادي شي عامين من زارا. المهم اللي ولكن كيعجبني نقاد، كيعجبني واخا نشري شي حاجة تكون باقا بال ticket ماشي كنجيبها كنلبسها، كيعجبني نقاد بحال دابا الكحل مع الكحل وندير عليه السومه. ما كنلبسش انا الموف مع الخضر مع الصفر مع الزيتي مع ال pistache مع الموف مع هادي وها وعاه. لا اختي كيعجبني نقاد حالتي. متتبعات كيقول لي ورينا هاد الشدة، غير نوريها لكم ان شاء الله في الانستغرام. كيعجبني نتصور راسي، نكون مقيده، نكون زوينه، حيت كنخرج كنتلاقى بالناس، ما كنخرجش انا ضاربه الموف مع الصفر non. الا طلب الامر ان يكون الموف مع الصفر sì، اما باش يكون داكشي عشوائي لا. وهذا الشيء اللي كاين البنات. وشنو بغيت نقول لكم عاوتاني، ما تبقاوش تثقوا باي واحد غي يهوهو عليكم وتثقوا به ويدير لكم هذه ويخلعكم. non ما تخلعينيش اختي، جيبي لي بالدليل. واش انت كتاخدي مكملات اللي معترف بهم؟ انت شكون اللي كتقولي لي انهم مزوينين؟ وها هما دابا ملي غيدخلوا المغرب سيري حبسيهم من المغرب ما يدخلوش، سيري الامارات حبسيهم من الامارات. غير هي انا البنات كما قلت لكم معظم كلياناتي مؤخرا. الطاليان، كنخدم مع الطاليان لان النتائج كتبان فيهم زوينه، ما كتلقاي معاهم لا مشاكل لا والو. grazie سنة، grazie grazie، صافي. والطاقة الايجابية معاهم. كنخدم حتى مع مغربيات اللي عندهم الرغبة بانهم ينقصوا من الوزن ويوجدوا الجسم ديالهم للصيف. كنخدم مع البنات اللي ما كنلقاش معاهم مشاكل، بانهم كيعرفوا شنو هي المكملات، كيعرفوا بزاف د الحاجات. وهذيك السيدة اللي مسكينه باغا تطلع قناتها بجميع هذه وكتدخل كتبغي تعايرني، زعما تستفزني باش انا نجاوبها، تنقول لك حبيبتي ciao ciao، لانك طحتي في ال persona الغلط. انا ماشي من ذاك النوع اختي اللي نبقى طالعه هابطه، حيت انت جربتي هادشي، مشيتي الحفلة تجي ديري فيديو ما كليناش، تمشي لهنا وما درناش، عداكم من هادو شدوا هذا جيبها فمو قول سير هنا امون طلامط امون سدادر جري هوك دوز من هوك. لا اختي، هذاك الشيء سير الله يعاونك، الله يسهل عليك. انا الا بغيت نرجع لليوتيوب غادي نرجع ليه بمحتوى زوين، ب l'énergie، لان الناس محتاجه منا، حنا كتستمد منا واحد الطاقه، واحد الحاجة اللي هي زوينه. حنا ماشي من داك غير جيبها فمو قول باش نطلع، باش نكون حاضره، باش نكون انت هي الواعره، على غير انهم تيستهدفوك باش كبروا منك التيك توك ديالهم وكبروا منك الانستغرام ديالهم وباعوا على ظهركم، وانت دابا كتجريهم عندك اليوتيوب، كديري بهم لايفات في اليوتيوب باش تطلعي منهم اليوتيوب ديالك. كنتاسف متتبعاتي، ما عمركم تعاودوا تشوفوني غندير لكم فيديو بحال هكا. انسي من غدا نبدا نتقاسم معكم l'énergie، وبسلامه عليكم.